هناك عدل مع الله، وهناك عدل مع النفس، وهناك عدل مع الناس. عدل مع الله، وعدل مع النفس، وعدل مع الناس. فأما العدل مع الله كما قال الإمام ابن العربي رحمه الله في أحكام القرآن: العدل مع الله أن تقدم حق الله على حظ نفسك، وهذه أعلى منازل الصالحين، أن يقدم العبد حق الله على حظ نفسه، يرى الشيء فتتعلق به نفسه ويصبح قاب قوسين أو أدنى منه، ويملك بما أتاه الله من أسباب أن يصل إلى هذا الحظ، إلى هذا الأمر، إلى هذا الذي هو هوى لنفسه، النفس ترغبه والحاجة ملحة إليه، كحاجة الشهوة، كحاجة المال، لكنه يعلم أن الله عز وجل حرمها، منعها بمثل هذا الطريق، فيقدم حق الله على حظ نفسه. وكل من ترى ورأيت ممن كتب الله لهم المنازل العالية من أنبيائه ورسله والصالحين بعدهم إلى قيام الساعة إنما سادوا لأنهم قدموا حق الله على حظ أنفسهم. قالت: هيت لك. قال: معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. قالها الصديق يوسف يخاطب بها امرأة العزيز: وكل شيء قد تهيأ، الأبواب موصدة، والمرأة جميلة، والحرس في مأمن فهي ذات سلطان، والرغبة منها، وهو شاب أعزب غريب لا يلام ولا يتابع، بل هو مظنون عندهم من الخدم، ومع ذلك كله قدم حق الله. قال: معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. معاذ الله تقديم لحق الله، إنه ربي أحسن مثواي مراعاة للمروءة مع صاحب الدار، وهذه هي خلق المؤمنين. هذا العدل مع الله. العدل مع النفس أن لا توردها المهالك، فهذه النفس أنت مسؤول عنها، ولذلك ما جاز لنا أن نقتلها. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما، ولا تلقوا بأنفسكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. فمن حق نفسك عليك أن لا توردها المهالك، وعدل مع الناس. والعدل مع الناس أن تبذل لهم النصيحة، وأن تجنبهم منك الخيانة، وأن تصبر على أذاهم. ولا بد أن تؤذى من الناس، لا بد أن تبتلى، إما في عرضك أو في مالك أو في دمك، لكن ما استطعت كن كخير ابني آدم، ما استطعت كن كخير ابني آدم. قال: إنما أريد أن تبوء بإثمي وإثمك، لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك ليقتلك إني أخاف الله. والمقصود من هذا حقوق العدل. يروى عن سفيان بن عيينة رحمه الله تعالى أنه كان يقول: إن العدل أن تكون السريرة والعلانية سواء، وإن الإحسان أن تكون سريرتك أفضل من علانيتك. وإن صدق في قوله أو أصاب في قوله هو صادق عند نفسه، لكن إن أصاب في قوله فإن هذا مرتقا صعبا بلغنا الله وإياكم إياه. لكن مع قول الله: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. ذكر الله عز وجل حربنا مع عدونا، والأصل في العدو أن يكون كافرا، وأن يريد أن يجتثنا ويبتعد بنا عن ديننا. فقال الله عز وجل: فإذا وضعت الحرب أوزارها، قال: فإما منا بعد وإما فداء. حتى الأسير المحارب الذي أتى ديارنا ليسفك الدماء وليصدنا عن الدين، الله عز وجل يقول لولي الأمر للقائم على المسلمين: إن لك شرعا أن تخلي سبيله. فليس الدين ثقافة موت، ثقافة قتل وسفك دماء. الجهاد قائم مع كل بر وفاجر إلى قيام الساعة، لكن ينبغي أن يعلم أن الجهاد قائم سواء في جهاد الدفع أو في جهاد الابتداء، لكنه ينبغي أن يعلم أن الله عز وجل جعله بيد ولي الأمر، وينظر أين مصلحة أهل الإسلام في الإقدام أو في الإحجام، في الإبقاء أو في التقدم، وهذا مرده شرعا إلى ولي الأمر. ومن يستشيرهم ولي الأمر من علماء ناصحين وأقوام مجربين،
وكهول عرفوا مثل هذه الأمور. لكن ليس المقصود سفك الدماء وهو البغية والغاية، ليس هذا مقصودا، لكنه قد يقع تبعا في الحروب. قال الله عز وجل: فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. هذه الآية. والمقصود الثقافة مع الغير. قال جل وعلا: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. الإنسان العاقل ينصف خصمه، ينصف عدوه، هذا إرث جاهلي أبقاه الإسلام. فحتى الخصم من الإنصاف ومن العدل أن تقول ما فيه من خير. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. فإذا كان الإنسان لا يعدل بين زوجاته، ولا يعدل بين أولاده، ولا يعدل مع جاره، ولا يقول الحق في من يعمل تحت يديه إما لوطنه أو لعرقه أو للونه، يذمه أو يحتقره لعرق أو وطن أو مال أو فقر أو ما أشبه ذلك. فإذا أمرنا بالاعتدال وقول الإنصاف مع أعدائنا، وسمى الله العدل مع الأعداء سماه جل وعلا تقوى، فكيف باعتدالنا وقيامنا بالحق مع من جعلهم الله جل وعلا نجتمع معهم في قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا أولى وأحرى أن يكون الإنسان قائما فيه بالقسط شاهدا لله جل وعلا بالحق. فهذا ما أمرنا الله عز وجل به في كتابه.